السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني أخواتي، مرحبا بكم من جديد مع كريم في قناتكم كريم كندا فلوجز. إخواني، أنا أقر أنني غبرت عليكم، ولكن لظروف ولأنني ما بغيتش كل مرة نبقى نتكلم ونعاود نقولها، ولو أنه ما يمكن لي إلا نقول لكم سمحوا لي، ولأنه ظروف خاصة. يعني تنخدم وميم طون كاينه الدراسه، فالامتحانات ساريه المفعول، الدراسه ساريه المفعول، انتم راكم عارفين، ولو انها اونلاين لكن لابد من الحضور ولا بد من انك يعني تدير لي بروجي، تدير لي دوفوار، تدير لي زيكزامان. خاصك هادشي كله ديرو بغض النظر على يعني العمل ديالك، وبغض النظر على المسؤوليه العائليه ديالك. وانتم كتعرفوا الانسان يعني في الغربه كيفاش داير الحال، يعني كاع الانسان في البلاد ديالو وما يعني ما تيوصلش. فما ادراك الانسان اللي هو تيكون في الغربه، فكيكون يعني المجهود مطلوب تريبلي ماشي مدوبلي، يعني اكثر واكثر واكثر. دونك اخواني، اللي غنقول لكم ف الفيديو ديال اليوم ان شاء الله، الفيديو ديال اليوم كيف ما قلت لكم قبل انه كنغبر عليكم، لكن من بعض المرات ملي تكون لابد من انه نشير لكم لشي حاجه اللي هي مهمه، فكنحاول ما امكن انني نظهر بواحد الفيديو باش نخبركم به، وما كنبغيش ما كنبغيكمش تمروا مرور الكرام. اخص بالذكر من طبيعه الحال الناس اللي هما هنايا جاو لكندا وجاو عنده فيزا توريست، فيزا يعني فيزيتور، عندهم ان ستاتيو ديال فيزيتور هنا لكندا. فاخواني، انتم عارفين ما يسمى بحق النقد او لا حق الفيتو، اللي كتستعملوا بعض المرات الولايات المتحده الامريكيه او دوله من الدول اللي هي عضو من مجلس الامن الدولي. فإلا تكلمت على حق الفيتو او لا حق النقد، فهذاك الحق شنو معنيته؟ معنيته انه هذيك الدوله يمكن لها دير واحد الاعتراض بدون اي سبب، بدون ما اننا ندخلوا في الاسباب. علاش جبت لكم هذه المقاربه؟ ولو انه الموضوع ديالنا دائما كيكون في الهجره لكندا وكل ما كيتعلق بالهجره لكندا. فملي تكونوا اخواني تكونوا كتسمعوا ب une politique d'intérêt public، une politique d'intérêt public، فانا حاولت نشبهها لكم بحق النقد او لا بحق او لا يسمى بحق الفيتو ولا حق النقد اللي كيستعملوا هذوك الدول الاعضاء في مجلس الامن. فهنا في كندا بغض النظر على لا لوا سور ليميغراسيون، يعني بالنسبه لا لوا ولا لي ريغلومون ولا هذا الشيء هذا اللي متعلق بالهجره لكندا، فبعض المرات كيقدر يخرج وزير الهجره بان بوليتيك ما يسمى ان بوليتيك دانتيغي بوبليك اللي كتهرس واحد القانون. بمعنى حنا كنعرفوا بانه اللي هو عنده ستاتيو ديال فيزيتور فما يمكنلوش يخدم الا من طبيعه الحال. كاين بزاف ديال الحالات الخاصه، المهم غالبا ما يمكنش من غير الا حصل على عقد عمل. وباش تحصل على عقد عمل يعني ملي كتبغي تمشي دير طلب ديال رخصه العمل، فكيطلبوا منك بزاف ديال الشروط، كسوا بغيتي تطلب رخصه دراسه ولا رخصه عمل فكيكون صعيب. اللي كاين ما يسمى ب EMT اللي هي ليتود دامباكت سور لو مارشي دو ترافاي، ايتترا ايتترا ايتترا. تذكروا اخواني، وراه كنت جبتها لكم شحال هذه اون فيديو اللي كان العنوان ديالها رب ضاره نافعه. على اي دابا ندير لكم لا فيديو في صندوق الوصف. وكنت تكلمت لكم لا فيديو، كنت تكلمت لكم على اون بوليتيك دانتيغي بوبليك اللي كان وزير الهجره مينديسينو كان ذكرها، وكان قال بان الناس اللي هما حاصلين وعالقين هنايا في كندا وبغاو يعني بامكانهم، عطاوهم واحد لا شانس، واحد الفرصه انهم بامكانهم يديروا رخصه عمل ابتداء من 24 اوت 2020، واللي كانت غادي تنتهي في 31 مارس. حنا وصلنا ل 31 مارس وصافي انتهت. لكن خرجت ان بوليتيك دانتيغي بوبليك اللي هي كتمدد هذه المده الى نهايه اوت
على ما اظن. المهم انا غادي نشارككم ليكرون ديالي وغادي نوريكم اخواني التفاصيل ديال ديك لا بوليتيك دانتيغي بوبليك، واللي هي كتعطي فرصه للناس اللي هما حنايا في كندا، اللي هما جاو عند ولادهم ولا اللي جاو عند خوتهم. هذه فرصه ديالكم الا حصلتوا على عقد عمل. من طبيعه الحال من ضمن الشروط تيقول لك الا كان تكون يعني اون اوفر دومبلوا، يعني واحد المشغل واعدك بشغل. لكن في هذا ظل هذا الوباء اللي كنعيشوا فيه، فبزاف ديال الشركات داروا فايت، بزاف ديال الشركات سدوا بزاف ديال المطاعم وزيد. اوكي، ف ليتود دامباكت سور لو مارشي دو ترافاي ولات ساهله، لان مثلا واحد تيقول لك انا ما لقيتش اللي يخدم ليا، واحد غادي كيقول لك انا نجي نخدم غادي نمرض، انا ما نخدمش بويسك حتى الدوله عاطيهم سكون ابيل واحد القدر ديال المال كمساعده، فهما ما بقاوش بغاو يمشيو يخدموا. اذا هنا ولات ساهله. شكون اللي مسؤول على ليتود دامباكت سور لو مارشي دو ترافاي؟ المينيستير دومبلوا، وزاره ديال الشغل. كنهضروا على وزاره الهجره بوحدها ووزاره الشغل بوحدها. فوزاره الشغل واللي تابعين ليها لي سيرفيس كندا هما اللي فين كيقدر المشغل كيمشي وكيدير هذيك الوثيقه اللي كتسمى وثيقه ال ام اي اي او لا ليتود دامباكت سور لو مارشي دو ترافاي. فعلى سبيل المثال مثلا واحد غيمشي عند واحد مثلا نعطي ماغازان ديال ايجيا باغ اكزومبل هنا معروفين او لا دوطخ، انا على سبيل المثال مثلا مهنه جزار، فكيقلبوا على الناس اللي يخدموا لهم في الجزاره ما تلقاوش. فإلا مثلا انت مشيتي على اساس انك تقول لهم انا بغيت نخدم كجزار ولا هذا ولا غير كجزار ابرونتي يعني بوشي ابرونتي، فبالفرحات عليه غيقول لك اجي تخدم ويدير معك اوفر دومبلوا ويدير معك الاليميه وكل شيء، يقول لهم انا ما لقيتش اللي يخدم ليا وزيد. فهذه الفرصه ديالكم الاخوان اللي هما هنايا فيزا توريست، هذه فرصه ديالكم من ذهب اخواني. هذه كنقول لكم فرصه من ذهب. الناس اللي نتوما اللي الا ما كنتوش معنيين بالامر، فانا كنطلب منكم انكم تشاركوا هذا الفيديو على اكبر نطاق واسع، عطوها لاحبابكم ولا لاصدقائكم، الناس اللي كتعرفوهم اللي كاينين هنا في كندا وما جايبين الدنيا اخبار ما عارفينش شنو جاري، باسكو بعض المرات كتخرج اون بوليتيك دانتيغي ولا كتخرج شي حاجه ماشي كلشي كيقدر يشوفها ولا يكون هنا عايش في كندا. دونك اخواني هذه خبر مهم ومهم بزاف. كنتمنى من الله انكم تشاركوا هذا لا فيديو. اذا اخوان غادي نمروا التفاصيل على امل اللقاء ديالي بكم مره اخرى ان شاء الله بحول الله. يكون الجديد ومازال غادي يكون الجديد، وانتظروا ان شاء الله دائما غيكون الجديد. اذا الاخوان هنايا الدعوه بالنسبه للناس اللي هما داخلين بالصدفه تنقول لهم ضغطوا على زر اعجاب لهذا الفيديو غادي يعجبكم، وضغطوا على زر الاشتراك باش تكونوا من الناس المشتركين اللي يتوصلوا بالجديد. الاخوان المخلصين لهذه القناه تنقول لهم شكرا على الاخلاص ديالكم. السلام عليكم اخواني، عوده. اذا ما سبق كيف ما قلت لكم غنشارككم ليكرون باش تشوفوا النص يعني على لتر. اذا هنا العنوان اخواني ديال هاد لا بوليتيك دانتيري. دونك العنوان اللي هو prolongation de la politique d'intérêt public permettant aux visiteurs de demander un permis de travail au Canada pendant la pandémie de Covid-19. اوتاوا لو 29 مارس 2021، يعني يلاه دابا هادي يومين على هاد الخبر هذا، يعني هادشي باقي جديد. Une politique d'intérêt public temporaire qui permet aux visiteurs de demander un permis de travail sans avoir à quitter le Canada sera prolongée jusqu'au 31 août 2021. إلا تذكرتوا إخواني كنت درت واحد لا فيديو والعنوان ديالها كان هو رب ضارة نافعة، وفي هذيك لا فيديو اخواني كنت تكلمت لكم على اون بوليتيك دانتيغي اللي كانت خرجت يعني هذا ودايرين ما بين لو 24 او 2020 والى غايه لو 31 مارس 2021. الناس اللي هما وضعيتهم يعني قانونيه وكيتواجدوا في كندا بامكانهم انهم يطلبوا ان بيرمي دو ترافاي من طبيعة الحال بشروط، وهكذا يمكن لهم يخدموا بسبب هاد الأوضاع ديال هاد الوباء هذا. فجات هاد لا بوليتيك عاوتاني باش تمدد المدة اللي يمكن فيها هذاك الإنسان اللي متواجد هنا في كندا أنه يطلب لو بيرمي دو ترافاي. دونك كيف ما كتشوفوا هنا Une politique d'intérêt public temporaire qui permet aux visiteurs de demander un permis de travail sans avoir à quitter le Canada sera prolongée jusqu'à 31 août 2021. يعني بلا ما يهاجروا كندا يمكن لهم
حتى لغايه 31 اوت. دونك يمكن لهم يطلبوا هاد لا بوليتيك الى غتبقى حتى ل 31 اوت. يمكن لهم 2021 يمكن لهم يطلبوا هاد رخصه العمل. Les critères seront également modifiés pour permettre à tout visiteur qui possède une offre d'emploi valide de demander un permis de travail lié à un employeur donné, quelle que soit la date à laquelle il est entré au Canada pour la première fois. كيما بغات تكون لا دات اللي يدخل بها اول مره لكندا. À compter du 1er avril 2021, un demandeur souhaitant bénéficier de cette politique d'intérêt public temporaire doit يعني اللي هو باغي يدفع هذا الطلب هذا وكيتمنى يستافد من هاد لا بوليتيك دانتيغي، شنو غيتلزم عليه، شنو غيتوجب عليه. اولا avoir un statut valide en tant que visiteur au Canada le jour de la présentation de sa demande، يعني ما يكونش حارق. être demeuré au Canada en ayant un statut valide، يكون هنا في كندا ولكن عنده statut valide. كنقولوا statut valide يعني قانوني، ماشي شي حاجه اللي هي غير قانونيه. avoir une offre d'emploi valide، تكون عنده une offre d'emploi valide. مشيتي مثلا هذا عندها ان امبلويور عطاك اون اوفر دومبلوا وسهل باش تقدر تحصل عليها، لانه في الظروف هذه راه اما دابا والا فلا. سي ماتنون او جامي. بريزونتي depuis le Canada، يعني من الكندا ماشي من الخارج كندا، une demande de permis de travail liée à un employeur donné, appuyée par une étude d'impact sur le marché du travail UMT, ou présenter une offre d'emploi dispensée du UMT au plus tard le 31 août 2021. يعني عندكم لغاية 31 août 2021. فين يمكن لكم تحصلوا مثلا ملي كتشوف هنا présenter depuis le Canada une demande de permis de travail liée à un employeur donné, appuyée par une étude d'impact sur le marché du travail، هذه فين يمكن لكم تمشيو لها؟ يمكن لكم تمشيو للسيرفيس كندا، المينيستير ديال لومبلوا. فين ما مشيتو هنا في كندا كتلقى سيرفيس كندا. سيرفيس كندا هما اللي مسؤولين على هذا الشيء ديال اليو ام تي او ما يسمى بليتود دامباكت سور المارشي دو ترافاي. وبطبيعه الحال الظرفيه هي سانحه 100%. علاش؟ لانه ما كاينينش الناس اللي يخدموا، الناس حتى دوك المشغلين اللي بغاو الناس يخدموا لهم ما لقاوهمش، فمن السهل بما يكون باش تحصل على هذا الاي ام تي. اوكي. respecter tous les autres critères d'admissibilité habituels. وبطبيعه الحال ملي كنهضروا على لي زوتر كريتير d'admissibilité habituel المعتادين اللي هما مثلا ما تكونش غادي تشكل واحد يعني واحد باغ اكزومبل هضرنا على الصحه، ما يكونش ان فاردو اكسيسيف بالنسبه لكندا، يعني واحد الثقل، واحد العبء ثقيل وكبير على كندا. هذا من الجانب الصحي. من جانب لا سيكوريتي، ما تكونش شي انسان اللي هو كريمينال ومثلا يعني راك هنايا ولكن ملي يديروا عليك واحد البحث مثلا ويلقاو بانه مثلا درتي شي جريمه او شي حاجه ولا هذا، فإلا كانت شي حاجه من هذا الشيء هذا فانت غير معني بالامر. Cette politique d'intérêt public temporaire offre également la possibilité aux demandeurs qui satisfont à ces critères et qui ont possédé un permis de travail valide au cours des 12 derniers mois de commencer à travailler pour leur nouvel emploi avant que leur demande de permis de travail n'ait été entièrement approuvée. تيقول لك بان هذه لا بوليتيك دانتيغي كتوفر ايغالمون يعني كذلك واحد الامكانيه اخرى لهاد لي دوموندور اللي هما كي ساتيسفون ا سي كريتير، لهاد الكريتير اللي ذكرناهم، اي كي اون بوسيدي ان بيرمي دو ترافاي، اللي هما كان عندهم ان بيرمي دو ترافاي فاليد في مده ديالها 12 شهر باش انهم يبداو دو كومونسي ا ترافايي بور لور نوفيل امبلويور، يعني مشغل اخر افون كو لور دوموند دو بيرمي دو ترافاي ني ايتي انتييرمون ابروفي، يعني افون كو لور قبل من كاع هاد الطلب ديال البيرمي دو ترافاي انها تكون يعني تفاليدات. بور سو فير يعني باش ان يمكن لك تكون في هذا المجال هذا، ils doivent suivre les étapes pour obtenir l'autorisation du travail en attendant l'approbation. في انتظار l'approbation خصهم يتبعوا. حنا دابا نديرو نكليكيو على هذا، نقرا لكم هاد السطوره الاخرانيين. Depuis août 2020, plus de 1000 personnes possédant le statut de visiteur ont demandé un permis de travail dans le cadre de cette politique d'intérêt public. قال اكثر من 1000 واحد اللي كان عندهم الستاتيو دو فيزيتور واللي هما طلبوا بيرمي دو ترافاي في اطار هاد بوليتيك دانتيغي
public. وتيقول qu'il est interdit aux visiteurs de venir au Canada depuis mars 2020. ابتداء من مارس 2020 وهو راه ممنوع باش لي فيزيتور يجيو هنا لكندا. À moins que ceux-ci ne soient dispensés de cette interdiction pour une raison précise, comme مثلا dans le but de se réunir avec un membre de leur famille. يعني من غير الا كان شي واحد اللي هو عنده مثلا شي واحد من لا فامي ديالو هنايا ولا شي حاجه بحال هكا، كيف ما يقدر يكون مثلا انسان اللي جا باش يداوى وصافي ومن بعد لي زايروبور تحبسوا مثلا ولا كذا، ومن بعد هو داوى ولا بخير وعلى خير، ف لو ستاتيو ديالو الي فاليد مي هو ما قدرش يسافر ومثلا رجع بصحه جيده وكل شيء وبا بروبليم، يقدر حتى هذا الانسان يقدر هذا. حنا غادي ندوزو suivre les étapes pour obtenir l'autorisation de travailler. مثلا الا كليكينا هنايا شنو غتعطينا؟ Alors suivre les étapes suivantes. Étape 1. Communiquez avec nous après avoir présenté votre demande. Remplissez le formulaire web d'IRCC. هنايا حتى هو راه كاينه هذه غتكليكي عليها غادي تعطيك لا دوموند، وهنا غتعطيك لو فورمulaire web. Lorsque vous remplissez la section votre demande, vous devez copier le texte ci-dessous. Message pour demander l'autorisation temporaire de travailler. هذه الا كليكينا عليها انا بغيت نزيد نقرا حتى لهنا وعاد من بعد نرجعوا نكليكي على هاد لي ليان هادو باش ما نتبحروش قبل ونتوضروا على لو سوجي ديالنا. اذا assurez-vous de remplir les sections entre crochets y compris les suivantes. Les dates, تواريخ, le numéro de permis de travail, il commence par U, le nom de votre employeur, le titre de votre poste. Si vous avez présenté une demande sur papier et ne connaissez pas votre numéro de demande, indiquez votre numéro de suivi du service de messagerie. يعني إلا درتي طلب في ورقي وما عرفتيش النيميرو ديال الطلب ديالك، حاول تشير النمره ديال السويفي السيرفيس دو ميساجري اللي باش صيفطتي. Cela nous permettra de retracer votre demande. Si vous avez d'autres questions, vous devrez remplir un nouveau formulaire web d'IRCC. Étape 2. Attendez que nous communiquions avec vous. Vous devez attendre de recevoir un courriel vous informant que vous pouvez commencer à travailler. Cela peut prendre jusqu'à 30 jours ouvrables, 6 semaines. Si vous vous trouvez au Canada et que votre demande est acceptée, si vous pouviez présenter une demande de permis de travail depuis le Canada, si vous aviez suivi les instructions pour demander un permis de travail extérieur du Canada, suivant, se préparer à l'arrivée. Bon, et là, finalement les liens. Comment obtenir l'autorisation de travailler pendant que nous traitons votre demande? Après avoir présenté votre demande, message pour demander l'autorisation de travailler, présenter votre demande. Donc, on va cliquer là, par exemple. En raison de la COVID-19, la plupart des demandeurs doivent maintenant présenter une demande en ligne pour obtenir un permis de travail. Répondez à quelques questions pour savoir comment présenter une demande. Changement aux exigences liées aux données biométriques pour les demandeurs de la résidence temporaire qui se trouvent au Canada. À titre de mesure temporaire, si vous êtes au Canada et que vous présentez une demande en vue de travailler, d'étudier ou de séjourner temporairement au Canada, vous n'avez pas à fournir vos données biométriques. Ah, ok. Donc, انتم راكم هنا في كندا فما تحتاجوش باش انكم تعطيو لي دوني بيومتريك. Apprenez-en plus sur cette exemption. En tout cas, هنايا راه باش تعطيك d'autres informations, mais l'essentiel والاهم والمحور ديال المعلومه هو هذا اخواني اللي هي هاد لا بوليتيك دانتيغي بوبليك. فاخواني كنقول لكم سارعوا الناس اللي هما راهم هنايا في كندا في ستاتيو ديال فيزيتور، فهذه فرصه مره اخرى اللي ما كتعوض شيء. فاللي نقول لكم اخواني استغلوا هذه الفرصه، فرصه بالفعل ثمينه بزاف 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 بزاف. اذا اخواني انا وصلت لاخر الحلقه كما العاده. كنقول للناس اللي هما دخلوا بالصدفه لهاد القناه فكنقول لهم اشتركوا، ضغطوا على زر اشتراك ولا زر اعجاب اللي عجبكم الفيديو، وشاركوا مع احبابكم واصدقائكم. والاخوان اللي هما مخلصين لهاد القناه تنقول لهم شكرا على الاخلاص ديالكم. كان معكم كريم في قناتكم كريم كندا فلوكس. السلام عليكم ورحمه الله.